وفازت بالمركز الرابع هنا في قطر. انطلاقه وعمق هجومي واول اهداف اللقاء، اول اهداف اللقاء. لا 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 روعه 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 روعه، بدايه جميله، بدايه عظمه. بلال نعم، بلال عطيه لاعب نادي الاهلي المصري ولاعب المنتخب، واحمد الكاس يسكت شاكرا لله من البدايه، لان دايما البدايات والله في البدايات او في الاواخر سحر مصر ملوش اخر. ايوه في البدايات او في الاواخر سحر مصر ملوش اخر. على الباص الحلو، يا جماله يا جماله يا جماله، اعملها يا ولد، اعملها يا ولد، اعملها يا ولد، عملها الولد. والله ده ما ولد، ده راجل وسيد الرجاله. ولد مين؟ ولد مين يا جماعه؟ ده راجل وسيد الرجاله. الله عليك، الله عليك، تسلم رجليك، الله عليك يا ولد. فرحت كل البلد. عبد العزيز الزغبي وحمزه عبد الكريم وبلال عطيه ثلاثي من ذهب، واحمد الكاس مع وليد مهدي المدير الاداري لمنتخب مصر. تهنئه بالبدايه الجيده، ادي اتعملت حلو قوي، ادي الاستلام، فتح لنفسه زاويه تصويب وبكل هدوء وثقه وتأني. اقدامك يا ولد بتغني وتعزف لحن مصري جميل هنا في قطر، هنا في الدوحه. لعيبه منتخب مصر لازم تبقى اقوى شويه. بص السرعه، بص الولد، بص الولد، ادي فرانكو يحضر التصويب. اوه هدف اول. لسه بقول لكم من دقيقتين لازم تتعود تقفل، لازم تتعود تضغط. بص من هنا البدايه، بص البدايه، ده استلم براحته، سرع براحته، يسرع دي بقى اسرع براحته، وهنا اتحضرت، حضر على رجله اليمين. بص عنده وقت وعنده مساحه، واللعيب خايف يترقص فبيدي جنب كده. لا يا سيدي، بص لا يا سيدي، لا يا سيدي، ما ينفعش الكلام ده، ما ينفعش. لكن ما شاء الله عملاق الولد. ما تكتفش اللعيب، جات له الفرصه روح، وهو يقيمها كويس ويقيمها كويس، لكن بيعرف استفيد بالامكانيات اللي عندك. عاليه فوق، عايز فاول، محدش هيدي لك فاول بالشكل ده يا زغبي، ولكن بالثلاثة. نعم الزغبي يبحث عن فاول، ولكن حمزة عبد الكبصر في مرور وبعد مرور 27 دقيقة. ادي الكرة العالية فوق، حاول معاها الزغبي. بصوا اللي جاية دي، بص اللي جاية دي، يا ولد، خد على الطاير برجله الشمال. هو اشول، هو الولد ده جماعي، هو اصلا لعيب جماعي مش اناني، لكن الموقف احتاج كده، عملها كده. حمزة عبد الكريم مهاجم النادي الاهلي صعد مع النادي الاهلي الفريق الاول لبعض الفترات ويسجد الارض. لا تنسى التدخل في الحاجات دي كويس من الحكام. ادي الكرة العالية فوق، يا ولد عمر كمال، يا عمر، الله عليك يا عمر. ضربة راس صعبة على الحراس، ترفع رصيد مصر الى 4 اهداف. منتخب مصر تقدم ولم يخاف، صعبة على الحراس. عمر يا عمر، اتدلع يا عمر. عمر كمال هو لاعب النادي الاهلي المصري. برافو عمر كمال، سجل في الدقيقة 72، تصبح النتيجة 4-1 وانجلترا، وهيسجلوا الاربعة. يلا الخامس، العارضة لبست اللون الازرق واصبحت اللاعب رقم 12 وتقف في وجه بلال عطية وترفض الهدف الخامس. يا بلال، بلال سجل وكان هيسجل، وسنة 97 كان بلال، احمد بلال هو هداف انجلترا. ان شاء الله الساعة 7 الا ربع، اللي هي 6 الا ربع بتوقيت مصر. فرق ساعة ما بين الدوحة ومصر، مصر 6 يبقى الدوحة الساعة 7. ادي ضربة حرة لصالح المنتخب المصري. لو يجي الخامس، يبقى ده كلام عظيم جدا. هو كلام عظيم جدا. الله يا عمر. تاني هدف لعمر كمال، يسجل هدفين. حبيبي يا نور العين، يا بختك في كاس العالم وتسجل. عمر كمال غير عمر كمال المطرب الشعبي الجميل ابن السويس، غير عمر كمال المطرب المصري الجميل ابن السويس. والله السويس دي بتطلع كل حاجة حلوة. والله الرجال البواسل العظماء، اللاعبين الكبار، خالد بيبو وعمر كمال هدفين. قبل كده حمزة عبد الكريم وعبد العزيز الزغبي وبلال عطية
هل كان في مشكله ولا حاجه؟ ان شاء الله. ده الفار بيقول للحكم اوهو لمسه يد يا حبيبي. السكندري ضربه حره لصالح المنتخب المصري. تلعب على طول بلال عطيه الحارس، خطيره جدا، لكن تطلع الى داني. طالع بثقه وبشخصيه وبفوت ورك صح وتكنيكه صح. تكنيكه صح، هو موهوب ومتماله عشان تبقى دائريه. ادي مهند ضربه الراس، سجل يا ولد، سجل يا ولد، ولكن دفاع هايتي يتدخل.